السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. حبايب قلبي، صلوا على الحبيب محمد وعلى آله وسلم تسليما. اليوم عندنا تجربة عملوها الشباب، الله يجزيهم الخير. تجربة جميلة وتجربة تبين بيها الغيرة اللي ما لها مثيل. والله والله بكوكب العراق، كوكب العراق ما له مثيل. كوكب العراق هو الأصيل، كوكب العراق هو ال like وال share. كوكب العراق كرمال نشوف الغيرة العراقية، كرمال ننبسط بهالغيرة هذه العجيبة غريبة. غيرة ما لها مثيل، غيرة ما لها وجود بس بكوكب العراق. هسه راح نشوف التجربة وياكم ونبدأ بهذا الفيديو من كوكب العراق، كرمال عيونكم، كرمال يعني لخاطر معلم. شوفوا هنا الشباب واقفين بالشارع ويتفرجون على هذا الزلمه، يعني الرجال يمدد ويشوف انه منو ينقلوه للمستشفى على اساس انه مصاب بالكورونا، كورونا يعني كوفيد 19. يقول له مسخن مسخن، يعني مفحم، صار له يومين. وقف ابو الستوته، يلا يجزيه الخير، مخلي له بنزين بلف وطالع على باب الله، مع ذلك وقف له. شوف شوف، خلى ونقرها هندر الستوته وفلت. هذه الغيرة انا اتحدث عن يقولوا لي ليش تبكي؟ ليش عيونك حمر؟ اقول لهم شي حاطين بصل جو الميت. اقول لهم ابكي على الغيرة العراقيه، على المواقف المشرفه. يحاولون يوقفون واحد ثاني بعد ان طلع ذاك بموقف مشرف مليان غيره، مليان ثاني واحد ثاني. والله يا اهل كوكب العراق عجيب غريب، والله في مواقف. شوف شوف هات، شوف، اوه ذبها على التراب ابو الشيزر. الله الله الله، شوف الغيرة العراقيه، كرمال اللي مدد بالشارع ذبها على التراب ونزل. نعم، يقول انزل وياي خلينا نصعد هذا الممدد على التراب بكورونا. وهذا اجى من ابو السوبر طبق قدام الكاميرا، سقط الفيلم كله. هذا الظاهر حاله من العمالة، حاطه دهراب ورا. شوف، يقول له يلا خلينا نشيله بكورونا. خاف؟ ما تخاف من عنده انت؟ يقول له شنو اخاف؟ انا غيره. بس اسمع، اسمع، الله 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 على الغيرة. يقول له هذا مقلب، هذه تجربة اجتماعية هاي، انت ليش جد ورطت نفسك بالكورونا وشلت هذا وياي الممدد على الحصن والتراب، انت راس راسه تراب. يقولوا ليش تبكي على الغيرة؟ ليش تبكي؟ اقول ما ابكي على الغيرة، ابكي على اللايكات. يقول اخاف تطفى عندنا، حاط لها الفولجان 2.5، محورها 2.5، يعني 6 سلندر بخاخة، حرام الطريق ويموت. انا افضل انزل اروح اجيب لك تريلا واجي. شوف دق بي ناقصه راح يطلع قبل بالفولجا، يقول له ما وقف لان احتمال بي كورونا. شوف الغيرة.